بظن كنت ذكية أنا عم نقي ال products كرمال هذا الفيديو، لأنه نقيت أكثر شيء عندي هون full coverage and highly pigmented. مرحبا، معكم ريبيكا، welcome على نهار جديد بشهر العيد. فيديو اليوم هو تحدي جديد، رح كون عم بعمل the one dip makeup challenge. اول ما شفت نيكي توتوريالز عملته كتير حبيته للفيديو، ضحكني، لقيته مهضوم وحطيته عندي على ال list انه انا بدي اصوره. وراحت الايام لحديد ما شفت دولتشي ريتا عملت her own video، عن جد كتير تحمست انه صوره. وقت سألتكم انتم على الانستغرام عندي على ال stories شو videos بتحبوا تشوفون مني، كان كتير requested ال one dip makeup challenge. So اليوم قعدنا تحت نصوره من اي product بيعملوا full face، و بظن كنت ذكية enough ونقيت products بيسمحوا لي in one dip or one pump يعملوا لي full face. الشيء الوحيد اللي عطلاني اعمله هو الحواجب، بس خلينا نشوف شو معقول يطلع معي. فاذا بهمكم تشوفوا النتيجة، شو ال challenge، شو العراقيل رح تكون قدامي، اكيد خليكم عم تحضروا هذا الفيديو. بس ما تنسوا انتم عم تحضروا انكم اكيد اذا حبيتوا اللي عم تشوفوه تعملوا like للفيديو، تتركوا لي تعليقاتكم بخانة التعليقات تحت، وتشاركوا هذا الفيديو مع رفقاتكم، تبعتوا لهم link، واكيد انكم تعملوا subscribe لل channel تبعي، دوروا جرس حد كلمة subscribe تا دائما يوصلكم معلومات كل مرة بطلع فيديو جديد. وانا بشهر العيد كل يوم عندي new YouTube video. واكيد رح تعملوا follow على انستغرام وعلى تويتر، بالاخص على انستغرام لأن كثير active هونيك. واذا كان عندكم حيلا سؤال بتلاقوني دائما موجودة على ال DM حتى جاوبكم، وقد ما في جرب ساعدكم. وهلا بدي بلش with my eyes. انا على طول بلش بعيوني، بس بدي اقول لكم شغله، الفيديو تبع دولتشي ريتا كان كثير مهضوم واخذت منها كم tricks معقول يزبطوا معي، فرح بتلاقوا الفيديو تبع دولتشي ريتا بخانة المعلومات تحت، بالاضافة لل YouTube channel تبعها والانستغرام account تبعه. She's very lovely، روحوا اعملوا follow. So رح بلش انه اخذ ال eyeshadow primer، so I have to dip one time بقلب هيدا. So رح اقطع اصبعي swirl لانه بدي هيدي تكفيني للعينتين. رح جرب يكون هيدا الفيديو معمل له minimum editing، okay؟ So let's hope for the best وما يكون كثير طويل. So رح احطها هيك وهيك، وباصبعي بدي امزجهم على كل جفن متحرك وصله لعند عظمة حاجبي. So as primer، رح صفت شوي هون تحت ضفري. As primer، eyeshadow primer، it was nice. ال eyeshadow هو المشكلة. So رح بلش انا اخذ blending brush. نقيت two eyeshadow palettes هن عندي هون كثير pigmented. اول وحده هي الاناستازيا ABH نورفينا collection volume 1، وثاني واحد هي روبي روز مودي تايب palette. So رح بلش انا بالمودي تايب palette. رح بلش انه اخذ هيدا ال shade اللي هون. So رح فرجيكم كيف عم اقطع ال brush. هيدا ال shade، okay شايفين؟ Very good. عم اقطع ال brush هيك. انا usually بنفض ال brush، هالمرة ما رح نفض ال brush ابدا لانه هيك كل اللي اخذتها هي بدها تكفيني للعينتين. So رح بلش انه ركز هيدا اللون هيك هون بهالطريقة، وركزه هون بهيدي الطريقة. ممنوع ارجع اخذ من هيدا ال shade، بس anyway ببلش اعمل له blending لهيدا اللون بطريقة دائريه حتى موهو، و left right left right لجوا، okay؟ وعم بسحبه لما يتبرى. So far ما عاطل الخبرية، okay؟ خلينا نجرب تاني عين. Yeah، not bad، okay. هلا اكيد انه بده تظبيط كتير يعني، لانه هون شوي مش شوي كتير يعني اغمق منه، بس it's totally fine. رح كون عم غمي بال ABH نورفينا volume 1. لحظة، okay. رح كون عم غمي بهيدا ال purple اللي هون، this one، okay. So رح اخذ منه على ال brush مثل ما فرجيتكم with، okay، مرة واحدة عم باخذ منه، okay. رح احطه هون هيك وهون هيك، okay. So now خلينا نبلش نعمل blending. عم جرب غمق ال outer corners تبعي مثل ما انا بعمل بالميك اب تبعي، يعني the exact same steps بهالطريقة. بفوت اللون، okay. من بعيد ماني حسيتهم عاطلين، so let's move on. Okay، رح كون عم باخد هلا brush كتير اصغر. وبعد بدي غمق نكزه صغيرة ال outer corners تبعي. رح ارجع لل Moody Type palette، رح اخذ اغمق shade فيها لل Moody Type يلي هو هيدا ال shade اللي هون، هيدا لحظة، هيدا بني. okay، so ال brush الصغيرة مرة واحدة اخذته. okay، so انا usually هيك عن جد بعمل الميك اب تبعي. Usually بيكون في لونين او ثلاثة in my crease and outer corner, so it's good. هلا مطرح ما انا جربت اتذاكى هو جبت liquid eyeshadow يلي هو ال Essence Melted Chalk، Metal Chalk eyeshadow. ليش بسميه على طول ما بعرف. Anyway، Metal Chalk liquid eyeshadow، ال shade هو Moon Dust. So انا عم ببرمها لتدوفت بقلبه لل tube حتى تطلع اكثر كمية ممكنة. رح كون عم حطه لهيدا ال liquid eyeshadow بهالطريقة. Again، one dip، يعني ما بحق لي ارجع واخذ منه مرة تانية. Okay، so لانه برمته بقلب ال tube كنت ذكية يعني، ف مش الحال معي. هلا رح ارجع ردها لل doe foot applicator وبدي باصبعي اعمله blending. Okay، very good، very good، not bad. حسي حالي انا ذكية، انه انا تذكيت على challenge قد ما حضرته لهيدا ال challenge عالم عاملينه. So تعلمت من اغلاطهم، تعلمت شو لازم اعمل، which is fine by me صراحة. So yeah، so far so good. Okay، بوصله باصبعي بعمله blending. هلا بدي احط one shade on top of it. So رح اخذ Moody Type palette، احلى shade عندي بال Moody Type هو هيدي. So one time عم قطع اصبعي عليها. Okay، let's hope for the best. طلع كتير اقوى هيدا الميل، كان بدي اياه يكون even. Anyway، I'm blending it with my finger all over مطرح ما انا حطيت ال liquid eyeshadow. رح ارجع لل brush يلي استعملتها تحت احط انا اللون على ال outer V تبعي and I'm blending the edges exactly the same steps اللي انا usually بعملهم. Okay، هلا عينها احلى. بس anyway، عم جرب انه بركي بينزل شي عن اصبع، يعني بركي بشي بقلب خطوط البصمات علقان. So yep، رح ننتقل هلا للل liquid eyeliner. Yeah، because why not. رح اخذ هذا ال liquid eyeliner، هيدا Massageur ما اسمه، Super Star Liner Ultra Black. So عم خده كتير منيح، مرة وحدة بحق لي استعملها. So ال brush بايدي وال container هي على جنب، so انا ما معي اياها. Okay، so اخ يعني انا كان في ما اعمل liquid eyeliner، بس انا حبيت اتحدى حالي اكثر واعمل liquid eyeliner. هلا انا usually وقتها بدي استعمل ال liquid eyeliner بنظف ال brush من ال extra product على الطبقة تبع هيدي. اليوم انا ما عملتها لانه بحاجة لكل نقطة. So let's see. Okay، بلش يخف اللون، هون المصيبة. خلينا نعمل تاني ميل مثل الاولى لانه ريبيكا ما تطلعي فظيعة، خلصت البربارة يعني last week. ف الايلاينر ما خصهم ببعضهم، بس قد ماني مستعجلة حتى اعملهم. Okay، فظايع ريبيكا، كملي كملي. البربارة انا كنت شغل، فعم عيش البربارة هلا، يعني عم بعمل ميك اب البربارة هلا. So بالمفضل على جوانب ال felt tip عم حطه وعم وزعه حتى يكون even او قد ما في even. هلا هون رح نطفو هيدا، رح ظبطه انا هلا، بس انه I don't think that I did a terrible job. So قدامكم رح اعمل كل شيء، رح جرب انه عن جد ما يكون في editing بالفيديو. Micellar water على brush. Okay، ننظف كل شيء هون، بسحب عيني. Okay very good. عم نظف ال fallout. Okay هيدي ال micellar water انا ما كتير بحبها، وفات شوي منها بعيني، عم تحرق لي عيني شوي. Yeah, this is why I don't like it، لانه لهيدا السبب. بس انه other than that بشيل الميك اب انا كتير بحبه، بس انه I'm trying to finish it up. Almost done. هيدي كانت عندي بال unofficial project pan. Anyway هلا رح وقف انا من عيوني لحظة، لانه I need to put my primers على وجهي. So I have two primers اليوم. Okay more is more، تحدي زيادة ليش لا. So رح بلش اول شيء انه اخذ ال Milk Hydro Grip primer. هيدا ال primer الوحيد اللي انا عندي اياه ب pump. Okay so تحت اقدر اكون انه fair وعم بستعمله مزبوط. So هيدا هو one pump is all I need actually. وهيدا انا عم بستعمله برموش العين لانه هيدا كتير بحبه and I cannot afford to get it now. Okay so هيدا بوزعه انا على كل ال area اللي انا عندي فيها pores، برجع بوزعه على بقية وجهي، الفضل بالاحرى منه. ال primer بعقد، you have to let it sit على your skin مثل ما دايما بقول لكم، وما بينهز ال foundation فوقه، بيطلع ال look تبعه بيعقد. The other primer that I'm gonna be trying هو ال Flower Beauty illuminating primer. So okay رح اعصر عصرة صغيرة. هيدا كل شي طلع معي، ما بعرف اذا قادرين تشوفوها، لحظة. Okay هذا كل شي طلع معي بال illuminating primer. يعني انا عم بستعمله، it is in my project pan، so كرمال هيك يعني usually العصرة بتطلع اكتر، بس انه anyway ريبيكا رح ارجع اعمل blending شوي لل edges لانه انا حاسه كل مرة بتطلع. هيدي من ال Milk Hydro Grip primer. Okay anyway شلتها على اول ال pump كان مجمع شوية product، so anyway not bad not bad. Let's move on. بدي اعمل هلا الماسكارا. So انا رح اكون عم كبس رموشي. Usually انا بكبس رموشي اكتر، بس لانه ما بدي الفيديو يطلع كتير طويل، so انجا عم بعمل. Okay so رح كون عم باخد هيدي الماسكارا من Juicy Beauty Baby waterproof mascara. So رح شيلها، هيدي بيجي عليها كتير products، رح نضيف شوي منها على الجوانب. Again حطيت ال tube تبعها بعيد، وهلا okay يمكن كان لازم اترك الماسكارا للاخر لانه ما حطيت على ال lower lash line. So what I'm gonna do now، لانه ما عندي حل تاني وما في ارجع اخد من هيدي الماسكارا، رح احط هلا على الموش التحتانية انجا شوي، ووقت احط ال concealer بدي انتبه كتير على هيدي ال area. هيدي غلطة مني، كان لازم انطر الماسكارا تحطها اخر شي. هلا انا تعلمت من اغلاط غيري، يا ما تعلمت شي، حضرت videos واستمتعت فيهم. بس انه عم قوية للماسكارا قد ما فيي على رموش الفوقانيات. هيدي usually انا بخليها تنطو تنشف يعني between coats تما يجمعوا رموش على بعضهم، بس now لانه I cannot do it يعني ما في ارجع اعملها، عم نعملها بهيدي الطريقة. So anyway mascara is done، ما رح اعمل اكتر من هالقد. خليني ارجع ردها وسكرها وما بقى نستعملها اليوم. رح انتقل هلا للحواجب، وهيدا ال part اللي انا عن جد عتلاني همه. So رح كون عم باخد هيدي ال angle brush الكبيرة، رح كون عم باخد Ruby Rose Best Brow Pomade. So كل اللي رح اعمله انا، شفت كتير عالم عملوا ال brows قبل ما يبلشوا لانه ال brows بدهم، بس انه انا حابة اعمل كل شيء على الكاميرا. So رح غطها هيك. Okay hopefully يكون انا عملت الشيء الصح. هون ركز، هون ركز، هون ركز، هون وركز هون. Okay بظن التكنيك تبعي نفعت I think، لانه عم بقدر اعبي فيها حواجبي كلهم بهيدي ال quantity اللي اخذتها. هلا ما رح يطلعوا حواجبي perfect يعني، بس انه if I'm able to do it it will be great صراحة. Okay انا طرف الحاجب تبعي ما عندي هالمشكلة يعني، بس بهمني اول حواجبي يطلعوا ظابطين اكتر شي. So yep هلا هيدا الحاجب اوله تعتير يعني، بس انه at least عملنا شيء. هيدا ال brow product، يعني ال brow pomade تبع Ruby Rose، once it sets ما نكون بحاجة انكم تستعملوا معه a brow mascara او a brow gel، بس انه انا I have one now لانه انه اكيد في عندي spots ما وصل لهم product. So مثلا مثل اول حواجبي رح كون عم ركز ال brow gel tinted one وقت احطه. So brows are done. هلا حننتقل لل foundation، وهون مطرح ما انا كنت كثير ذكيه. So اول شيء رح اجيب brush لانه انا بدي brush حدي، وحطيت اكثر foundation انا عندي هو full coverage يلي هو ال Flormar Matte Touch foundation. ال shade تبعي my perfect match يعني هو 308. Okay، so هيدا I love it. Okay، 1 pump، هيدي هي ال1 pump، ما رح ناخذ اكثر منه. رح وزعه انا بايدي على كل وجه. Okay، ورح اخذ ال Ruby Rose round kabuki brush F82 ورح وزعه لهيدا ال foundation على كل وجه بهيدي الطريقة. So هيدا is a fuller coverage foundation، 2 pumps يعني is all you need حتى تعملوا عن جد makeup، heavy makeup، اذا كان عندكم شي سهرة او شي عرس. So انا now I don't need that much. وهيدي ال brush ليكو ليش بحبها، لانه انا عم بقطع حد حواجبي وما عم تنزع لي حواجبي. So وقتها سميتها it is one of my favorite، it is one of my favorite for a reason. So بقطع ال foundation وبدي وصله اكيد على رقبتي وعلى دينية كمان. برجع باخد ال sponge المبلله وبدي اقطع على هيدي ال sponge على كل وجهي بطريقة الطبطبة. So I'm doing my usual makeup exactly like how I do it. Okay, nice, not bad, and I'm very proud of myself. Okay، يعني انا بالنسبة لي وقت اقطع على حواجب وما عملت مصيبة I'm super happy. هلا بدي انتقل لل concealer. لل concealer حطيت MAC Pro Longwear concealer لانه هو الوحيد اللي عندي انا ب pump. So one pump is more than I need، وال shade تبعي هو NC20 من MAC. So okay، وهيدا رح بيزيد لي ال coverage بكتير areas I need to fix. برجع باخد نفس ال brush تبع Ruby Rose and I'm gonna be blending it. هلا انا حطيت الماسكارا، هيدي غلطتي انا، بس انه ça va ça va ريبيكا ça va، مش اخر الدنيا. انا I love this concealer، كنت موت عليه قبل، يعني هو وال Flormar Perfect Coverage liquid concealer اثنيناتهم حطيتهم بالسله. Okay، هدول هن my most repurchase concealers ريبيكا مع S. So مزجتهم بال brush بس حتى وزعهم. برجع باخذ ال sponge المبلله، هي طريقة الطبطبة. Okay, so yeah, not bad, not bad at all. هلا حتى نثبت تحت عيوننا هون مطرح ما بحس انا رح واجه عراقيل، بس anyway we're gonna do it like we did all of the steps before. So خليني اجيب ال brush قبل لحظة. Okay، so هيدي ال brush اللي رح كون عم بستعملها، هيدي هي. رح كون عم باخد من Juicy Beauty ال Ghost translucent powder، shade تبعها هو 1000. Okay، so هيدي ال brush عم بقطعها مرة واحدة. Okay، so بتأكد انه ال concealer بعد ما لحق يفوت بالخطوط الرفيعة عندي. Okay، هي اول ميل، ببرم ال brush، هيدي تاني ميل، and I'm gonna be buffing the powder لوجهي. لحظة تحت اشيلها لل powder اللي بدي اياها لانه بعدها بالجرور، هيدي ما انتبهت شيلها صراحة قبل. رح كون عم باخد ال Baby Doll من Juicy Beauty اللي هي ال Photo Filter powder foundation، رح اخدها على ال brush اللي انا usually بستعملها for my powders. Okay، رح كون عم باخد هيدي ال brush instead، so تبع هديك هي كتير بعيدة عني مش رح اقدر اوصل لها. So هيدي هي shade اللي انا حطيتها هون هلا، هي number 60. عندي shade number 30 هي بال project pan، so فيها كتير فرق وما بقدر اخد انه one time. okay، so رح اخد ال brush، هيدي هي ال brush، قطعتها مرة واحدة على هيدي. okay، ما بعرف يعني هيدي الطريقة كيف رح تزبط معي بتسويت وجهي. Yeah, my face is still tacky، يعني مش ظابطة ابدا، بس anyway هيدا حلاوة ال challenge. هلا رح اخد blush brush ورح كون عم باخد هيدا ال palette من Ruby Rose اللي هي very pigmented as blush and as bronzer, so I was smart picking this one. So رح اقطع هيدا ال blush، رح اخد منه مرة واحدة هيك. okay، so هيدا هو اللي اخدته. انا بحط على طول ال blush قبل ال bronzer. So okay، هون طلع اقوى بكتير، بس anyway ça va، مش مشكل. وال base تبعي is not set بال powder، يعني في مطرح اكيد رح يعلقوا ال products عليهم لانه I didn't put enough powder on my face، بس انه هيدا هو الحلو بهيدا ال challenge. هلا رح ننتقل لل bronzer. عم باخد هيدي ال brush ورح كون عم باخد هيدا ال bronzer. okay، so هيدا ال bronzer is very pigmented اكثر من هيدا، so مرة وحده again هيدا ال brush حطيت عليه. لا ما تنفضي ريبيكا، معودة نفض اليوم، ما في تنفيض، بعدين بعملكم blending بس اتاكد انه انا وزعته مثل ما انا بحب. I think انه وزعته مثل ما انا بحب، و I think انه عم يجمع على المطرح اللي منه مثبت ب powder، بس انه anyway ليكو هون شايفتها على المراية البعيدة انه ثبت فرد مطرح، بس انه anyway not bad. انا توقعت حواجبي يطلعوا مصيبة، حواجبي not mad at all. okay، وهون خليني اعملها هيك حتى نصغرها المنخار شوي صغيرة. okay، ما بعرف على المراية انا مش ملاقية كتير انه غلط، انتوا قولوا لي كتير غلط ولا بقطع. هلا خليني اكمل عيوني. هلا I don't like my under eyes صراحة اليوم لانه منهم مثبتين وبلش يعمل creasing ال concealer، بس انه anyway رح اخذ ال Norvina palette، رح اخذ هذا ال brush من Inglot يلي هي ال pencil brush. اي shade يا ريبيكا؟ تذكري اي shade اكثر شيء pigmented. I think هيدا ال shade كتير pigmented بال palette. okay، so هيدي ال brush، okay you can see it، مرة واحدة قطعتها وما رح نفض، عن جد جاي حتى نفض لانه معودة على هالخصلة انه على طول نفض كل شيء. I cannot be doing it هلا. So انا وحامل ال brush upward رح احط هيدا اللون، ركزه هيك هيك، عم وزعه بالتساوي. okay okay، هلا رح بلش اعمله blending. Yeah، نقيت اكثر لون pigment palette. برافو ريبيكا، كنت ذكية، very proud of you. okay، هلا رح ارجع اخذ ال brush الكبير اللي انا استعملتها، رح اعكفها هيك تقدر اعمل blending لل edges لانه I need to buff هدول ال edges وصلوا معي فوق بهيدي الطريقة. هلا انا قلم بقلب العين ما رح اقطع لانه ما عندي قلم يعني that's one click او هيك، بعرف انه في اقلام هن one click، انا I don't have them. So anyway هيدي الميل فيها اكتر صراحة، هون في اكتر. I think I'm doing great صراحة، احسن ما انا توقعت يعني، بس انه not bad not bad، كنت اتوقع فظايع. I'm very impressed. هلا في عنا ال highlighter. ال highlighter انا بستعمل هيدي ال brush مثل ما انتم بتعرفوا اللي هي is an eyeshadow brush that I do use for my highlighter. هلا ال highlighter هون المشكلة. okay، so ال brush هي two sides، so رح اقطعها one side هيك و one side هيك. عم باخذ ال Becca Champagne Pop highlighter. So بدي بلش انه highlighter هيك هون هون، okay، هون هون هون، عظمة حاجبي، مدمع عيني، مدمع عيني، عظمة حاجبي. شايفيني كيف عم اقطعها برموش العين لهال brush. okay، وبعدين I blend. Okay not bad not bad not bad. هون خليني ارجع قوي مدمع العين لانه مدمع العين حرام حزين، هاد مثل حاجب منا عاطلة. Not bad okay not bad. حضلني اقول لحالي not bad انه عم بعطي حالي motivation. Anyway moving on. Setting spray، في عندي setting spray تبع Juicy Beauty انا حاطتها بأنينة الماك لانه منزوع عندي المرشه، واللي بيحضرني بال project pan بيعرف هيدا الشيء، so بعد عن وجهي رشه وحده بحق لك ريبيكا. Usually انا بتحمى ب setting spray، so رشه وحده استفيد منها. بظن كلها وقع منها على وجهي. رح اخذ sponge مبلله، بدي اقطعها بطريقة الطبطبه على كل وجهي. هلا رح انتقل انه انا ثبت حواجبي، فرح كون عم بستعمل ال brow tinted brow mascara اللي هي عندي بال project pan، اسمها ال brand Luxvisage، هي روسية. Okay so انا عم باخدها لل brush، حطيت هيدي على جنب تمدق فيها. Okay ببلش انه بهيدي الميلة عم ثبت هيدا الحاجب، ببرمها لتاني ميل كرمال التاني يقبرني محزين. Okay هلا هون اول هيدا بده كتير حب لانه ما كفينا ال brow pomade، واللي فضل بعملها على اول هيدا الحاجب. مش حسيتها كتير عاطلة. هلا اكيد it's not my best work يعني، بس انه working with what I can and with what I have is not bad. Okay بعد في الحمرة. الحمرة اليوم رح كون عم حقق حلم كتير عالم انه انا رح احط liquid lipstick على شوافي، فاخذت هيدا liquid lipstick من Ruby Rose اللي هو shade 189 189. Okay so باخده لهيدا ال shade على هيك. Okay one time. انا بحب احط liquid lipstick ب layer كتير خفيفة. Okay not bad. Okay خليني now to perfect my edges. Okay really nice. Okay one dip، خلصنا من ال liquid lipstick and my makeup is done. And it's look good, it does look good. ما بعرف you let me know. هلا انا اكيد ماسكارا كنت بزيد، واكيد كنت بظبط ال powder اكثر حتى تطلع ال finish، واكيد كان بدي setting spray حتى دوب لي ال layers تبع الميك اب. شغله وحده رح اعملها هلا معكم بس حتى افرجيكم الفرق كيف بينجمع ال look كله. رح كون عم باخذ قلم بقلب العين. Okay so رح استعمل قلم اسود، هيدي لمعكم رح اعملها. خلص ال challenge انا خلصته، بس حتى افرجيكم انه ال makeup does look good. انا بالنسبة لي بقلب عيني ما في شيء، بحس الميك اب ناقص وما ناعم tight lining. So قلم قلم. Okay ليكو قد ايه جمعت هيدي العين اكثر من هيدي العين. My makeup is really nice صراحة. بالنسبة انه this is a challenge that I did really good in it. Usually انا ال challenges بعمل تعتير فيهم يعني اللي مش حاضرني بال challenges وبده يضحك على الميك اب يلي بيطلع تعتير يحضرني بال challenges. Anyway let me know شو رايكم بالميك اب اللي طلع معي اللي هو ال one dip makeup challenge. I think I did really good. I think that. انتم خلوني اعرف اذا حبيتوا، اكيد انكم تعملوا like للفيديو، تتركوا لي بخانة التعليقات تحت بدكم تعطوني علامة من 1 على 10، من 1 ل 10 على 10. خلوا لي اياها بخانة التعليقات تحت. واكيد اذا حبيتوا هذا الفيديو لقيتوا فكرته مهضومة، ما بدي اياكم تنسوا انكم تشاركوه مع رفقاتكم، تبعتوا لهم ال link. دائما بحب اخبركم وقت تاخذوا ثواني تتعملوا like comment و share لل videos تبعي. انتم كثير بتكونوا عم تساعدوا my videos and my channel اكثر ما انتم بتتوقعوا. Thank you كثير على هذا الشيء. اذا حبيتوا هذا الفيديو وحابين تشوفوني اكثر بالمستقبل، ما بدي اياكم تنسوا انه اكيد تعملوا لي subscribe لل channel تبعي وتضووا الجرس هون حد كلمة subscribe تا دائما يوصلكم معلومات من يوتيوب كل مرة بطلع فيديو جديد. ومثل ما قلت لكم رجعوا على بكره، لانه بشهر العيد كل يوم عندنا a new YouTube video، وكل نهار جمعه عندنا a challenge video. اليوم ال challenge video was a good one. Usually انا my challenge videos are very funny لانه انا بكون عم بضحك على حالي، بس anyway. كمان اذا حابين تشوفوني اكثر فيكم تروحوا تعملوا follow على انستغرام وعلى تويتر، بس بالاخص على انستغرام، هونيك مطرح ما انا عن جد كثير active. واذا كان عندكم حيلا سؤال بتلاقوني دائما موجود على ال DM حتى جاوبكم قد ما في جرب ساعدكم. كل المعلومات الخاصة فيي رح بتلاقوها بخانة المعلومات تحت، بالاضافة لكثير videos انا عاملتهم بيعلموكم تصيروا احسن بالميك اب تبعكم واوعى regarding your makeup collection. ورح بتلاقوا كمان بخانة المعلومات تحت two playlist. اول وحده هي 25 days of Christmas يلي هي ال playlist تبع ال 25 videos اللي انا عملتهم السنة الماضية بشهر ديسمبر من 1 ل 25، وكمان رح بتلاقوا ال playlist تبع شهر العيد يلي هو هذا الشهر تبع هيدي السنة من 1 ديسمبر. كل ال videos اللي انا عملتهم حطيت لكم اياهم in one place ب one playlist بخانة المعلومات تحت. ورح احط لكم كمان ال products اللي انا استعملتهم بالتسلسل يلي استعملتهم فيهم بقلب هذا الفيديو. واذا كان في discount code بوفر لكم شوية مصاري على حيلا product من هدول رح بتلاقوه حد كل product، فما تنسوا تشيكوا خانه المعلومات تحت لكثير تفاصيل. بدي لكم thank you من قلبي لانكم عم تخصصوا من وقتكم كل يوم حتى تجوا لعندي وتشوفوا كل ال videos اللي عم نزلكم اياهم بشهر العيد. It means a lot. بهذا الوقت فيكم تعملوا كثير قصص غير، بس انتم عم تنقوا انكم تكونوا بهذا الوقت عم تقضوه معي. عن جد بشكركم من قلبي، وبشكركم بالاخص اذا عم توصلوا لاخر part من الفيديو، بتعقدوا. I love you all، وان الله راد انا بشوفكم بفيديو على بكره.